سير صاحبي. عاجل من مدينة دار انت بعد من سير صاحبي، يا صاحبي سير صاحبي، تحول. اذا مشاهدينا الكرام، عاجل مدينة الدار البيضاء، ازيد من 600 شخص يعني كتقوم بالهجوم على احياء الحي المحمدي والامن يتدخل بقوه. كارثه، والله حتى كارثه، هادشي ما عمرنا ما شفناه. والتسيير، الامن كيقوم بالمطارده ديالهم حاليا على مستوى كوارث هادشي. شوف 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 شوف، هاي شوف شوف، سير قدام، سير قدام اصاحبي، سير قدام، سير سير قدام، سير سير، شوف شوف شوف، خف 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 خف. اي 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 اي، يعني لولا رجال الامن كارثة هادشي والله. لا، هادشي راه شوف الامن كاين وشوف اش واقع، شوف اش واقع في مدينة الدار البيضاء. يعني والامن كيحاول يعني جاهدا ان يتفادي اي خسائر، لا في ارواح ولا في اي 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 اي، اي. الحجارة والعصي. اش هاد الكوارث، شو اش هاد الكوارث، اش هاد الكوارث، يعني لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حتى شناني في الوقت هذا ازيد من 1000 يعني شخص، يعني طفل وراشد. الامن كيحاولوا جاهدين انهم يدخلوهم. سير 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 سير، تبع تبع تبع. رجال الامن، رجال الفرقة الولائيه كيمشيو حاليا في هذه الاثناء. سير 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 سير. الامن كيقوموا بالمطارده ديالهم حاليا، تدخل الفرقة الولائيه. اذا على مستوى احياء درب مولاي شريف، فرقه الدراجين كيتم القبض على احد الاشخاص اللي كان يعني في حاله. الامن كيتدخل بواحد القوة صراحة من اجل الايقاف ديال المعني بالامر اللي كانوا كيحاولوا يعني كاثاره الشغب مدينة الدار البيضاء. مباشرة من مدينة الدار البيضاء، الامن يتدخل بقوه، فرقه الدراجين توقف احد العناصر اللي كانوا كيحاولوا دار الشغب. اذا الاشكالية في الواقع دائما اشكالية هي محورية. ازيد من 600 شخص. العوينة مستوى العوينة، يعني كنت فوق الراجل جوج. مجموعة من الرشداء يعني بمعية يعني الاطفال يعني كيزيدوهم هاد الاعمال ديال الشغب على مستوى الحي المحمدي، اثاره الفوضى و يعني ترويع الساكنة بما في ذلك تكسير واجهات المحلات. يعني فتم يعني ايقاف احد يعني اللي كانوا قايدين بدون. اذا مجهودات يعني مشكورة صراحة الامن، يعني ولو قسما بالله. الى هذا الشيء شهدت عليه بعيني ونقلت لكم صوره وصوت. يعني لولا تدخل الامن قسما بالله لكانت الكارثة اعظم. هذه العملية انا ما فهمتهاش ديال، يعني كيتم، يعني غادي نشرح هذا الشيء، غنرجعوا له اقتياد المعني من الامر، يعني الى مقر الشرطة القضائية بمدينة الدار البيضاء وتدخل باقي على المستوى يعني درب مولاي شريف. يعني هاد العناصر هادو يعني اللي كيقوموا بالتهييج ديال يعني الشباب وهاد الاطفال فهم عناصر راشدين. كيفاش انا ما فهمتش، انا الاحتفال بعاشوراء كيتحول الى عملية كما كنقولوا عملية كريساج، عملية الهجوم يعني على مساكن الغير، على المقاهي. انا ما فهمتش التطفل ديال يعني التطفل، هذا مسالة تطفل، هي مسالة يعني كتحس في النفوس. يعني مش عين ازيد من السمية راه واحد اكثر، يعني كثر، يعني شنو هو العمل اللي كيقوموا به؟ هو تخريب الممتلكات. لولا تدخل رجال الامن في الوقت المناسب، العصي والرشق بالحجارة، كانت هناك تضحية في الارواح. لا كارثة كارثة.